إخوان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في تمرين جديد في لابارتي الثانية اللي كتعلق ولا بارتي 3 هنا في هاد ليكزيرسيس. المهم نقولوا في الشابيتر جوج اللي كتعلق بلا ستابيليتي ومن بعد لا رابيديتي ومن بعد لا بريسيزيون عاد لا رابيديتي. في هاد التمرين ان شاء الله درنا فيه واحد الميلونج اونتر لا بريسيزيون اي لا رابيديتي وبالنسبه حتى لداكشي اللي الاولاني اللي كتعلق بلا ستابيليتي. مزيان ندوزو للتمرين ديالنا لي نونسي ديال التمرين ديالنا باش يبان لكم هادشي مزيان. لي نونسي يا سيدي كيقول لك on considère un système de fonction de transfert en boucle toujours en celui en boucle ouverte. Système ديالنا la fonction de transfert اللي تعطات لينا en boucle ouverte. Première question سيدي قال لك calculer l'erreur. نحسبوا l'erreur statique. ملي كنهضروا على l'erreur statique كنهضروا على l'erreur de position donc epsilon de t. مزيان. Donc du système plaçant dans un boucle à retour unitaire. Boucle à retour unitaire. قولوا على هذه. مزيان. Deuxième question قال لك déterminer la valeur de la marche de phase. Et on déduit la valeur ديال الديباسمون. غادي نحسب الدوزيام كيسيون قال لك عطيني لا فالور ديال مارش دو فاز ومن بعد قال لك ديدوي لا فالور دو ديباسمون اون بوكل فيرمي توجور. هاد الديباسمون دائما كيكون في اون بوكل فيرمي. تروازيام كيسيون قال لك كالكولي لا فالور دو طون دو مونطون تي دو ام اون بوكل فيرمي. مزيان. دونك هذا هو لي نونسي ديال التمرين ديالنا. وقفوا الفيديو ديروا واحد لي فور باش تجاوبوا على لي 3 ديال لي كيسيون. Après lancer le vidéo pour savoir la correction. Donc on va supprimer effacer en pour écrire l'énoncé. C'est la première question شنو نطلب لنا. Donc epsilon de pi. voyez. Donc deuxième question شنو نطلب منا la valeur de la marche de phase delta de phi et dépassement. La troisième question شنو نطلب منا تي دو ام. دونك هادشي هو اللي مطلوب في هاد لي نونسي ديال التمرين ديالنا. كنعرفوا بلي راه تعطات لينا اون بوكل دو روتور يونيتير حيت كنعرفوا بالنسبه لينا بغينا نحسبوا ليرو شاك ايرور راه كنعتمدوا على لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل فيرمي. دونك داكشي علاش تعطات لينا هادي اون بوكل دو روتور يونيتير باش تكون عندنا السهوله باش نديدويغها باش نديروا ليه ديدوير الي ديال هاد لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل اوفيرت. دونك نمسحوا les questions pour savoir un espace pour répondre à ces questions-là. Bon, on commence. سمحوا لي الا كنا كنبجغوا الفرونسي حيت تري امبورطون حيت عندنا دابا راه الماستر في لينسا راه ني با فاسيل. Il faut être communiqué de manière qui était très bien pour éviter de savoir des problèmes avec des profs. Pour cela, nous avons besoin de communiquer par le français. صبروا علينا الاخوان كما صبرنا عليكم باش نقدموا لكم ولو حاجه اللي هي بسيطه والدروس باش ان شاء الله ما توقعوش في الاخطاء ولا ما توقعوش في داكشي اللي وقعنا فيه. هذيك الصعوبه باش تلقى دي فيديو شي واحد يشرح لك بطريقه اللي هي بسيطه يقول لك اسيدي ها فين كاين هذه الحاجه غادي تحتاجها هذه غادي تحتاجها راه با فاسيل. المهم صبروا علينا كما صبرنا عليكم pour améliorer le niveau de la langue française. وهذه كنصيحه لا لونغ فرونسيز et l'anglais راه تري امبورطون. الا بغيتو تدفعوا لي ماستر راه ضروري خصوصا الا كنتو غادي ديروا دي زيكول سوبيريور بحال لينسا بحال لينسا دوزو دي ماستر ديال لينسا ولا باش تدخلوا السيكل ديال الانجينيور ولا دوطخ زيكول. مزيان. دونك البروميير كيسيون شنو هو نحسبوا l'erreur de position ou l'erreur statique. Bon, premièrement, il faut savoir la fonction de transfert en boucle ferme. Donc, on a h de p égale à combien? Égale g de p sur 1 plus g de p. Donc, égale directement avec la relation numérique 100 sur pi plus 1 factoriel pi plus 10 plus 100. C'est bien. Bon, voilà la fonction de transfert en boucle fermée. Et après, directement, on lance la relation de l'erreur statique. Donc, la relation est suivante. Epsilon de p égale limite de p vers 0, DLH 1 moins h de p. Et bon. Donc, on va appliquer les questions. On va appliquer la relation de là. Donc, limite del pi vers 0 ديال اش 1
moins هذه هي la fonction de transform boucle fermée. Donc 100 sur pi plus 1 factoriel de pi plus 10 plus 100. Et voilà. D'abord, je vais dire donc epsilon de p égale à combien? فيما لقينا بي غادي نعوضوها بصفر. دونك هنا عوضنا بصفر دونك غادي تبقى لينا واحد. هنا عوضنا بصفر هادي مشات لصفر هادي مشات لصفر دونك غادي تبقى لك 10. دونك واحد مضروب في 10 بلس 100 دونك غادي تولي عندك واحد ناقص 100 على 110. دونك نشوفو هادشي شحال غادي يعطينا. دونك 100 مقسوم على 110 دونك تعطيك 0.90 ونضربوها في موان 1 ومن بعد نزيدو عليها واحد دونك غتعطيك 0.09. بما ان ليرور نحيدو هادي سمحوا لي نحيدو هادي حيت ما كتكونش بارونتيز دونك درت هكا كتكون. دونك بما ان ليرور هادي هي لا فالور اللي لقينا 0.0909 غادي نضربوها في 100 دونك غتعطينا ها واحد ها جوج تعطينا 9.09%. دونك هذا هو ليرور بوزيسيون ديالنا. هو ليرور بوزيسيون فيريفيو واش فريمون داكشي اللي خرج لكم اولا لا. مزيان. Donc, la première question, nous avons répondre à la première question. Donc, allez, je vais donc h de p égale 100 sur pi plus 1 pi plus 10 plus 100. Mezien. Donc, on va supprimer, on va effacer toute le tableau pour savoir un espace pour répondre à la deuxième question. Très bien. Donc, la deuxième question est suivante. Deuxième question, la première partie. Il y a les cas déduire, voilà, tenir l'expression de la marche de phase. Directement, les cas comme la marche de phase, les cas comme la marche de phase, il y a les calculs, il y a deux relations dans la marche de phase. Je on a delta de phi égale à combien? Égale à pi plus la phase ديال اوميغا سي 0 وعندنا واحد الحاجه اخرى اللوغان ديال اوميغا سي 0 égale à 1. هادو هما لي دو غولاسيون اللي شفنا لا مارش دو فاز. اي فوالا شنو مطلوب منا باش نحدو دلتا دو اف. دونك بروميير شوز خاصنا اوميغا سي 0 خاصنا هاد اوميغا سي 0 ملي غادي نجيبو اوميغا سي 0 غادي نجيبوها على ديال لوغان. دونك حيت اصلا ما غادي بقيناش غادي نحتاجو هاد اون فونكسيون ديال اون بوكل فيرمي ما غاديش نحتاجوها. دونك غادي نسوبريميوها. D'autres questions, nous avons intéressé à la fonction de transform en boucle fermée, en boucle ouverte, pardon. Donc, le gain de l'oméga C0. Alors, le gain, l'expression de l'oméga C0 égale à combien? Donc, l'expression. Donc, le gain d'un constante égale à constante, sans le gain de l'ADG égale à combien? Donc, la première chose, c'est en fonction de J oméga. Donc, elle dit égale à combien? 1 plus J oméga factoriel de DS plus J oméga. Donc, je vais dire la racine. La racine de la partie réelle, qui est 1 au carré, qui est 1 plus la partie imaginaire au carré. La partie imaginaire, il y a oméga. Oméga au carré. Fois racine de l'H. La racine de la même chose, la partie réelle au carré plus la partie imaginaire au carré, qui est oméga. Oméga au carré. C'est bien. Donc, بما ان اوميغا سي 0 غادي نديرو سي 0 سي 0 مزيان سي بيان. ابخي شنو كنعرفو بلي جي اوميغا سي 0 ها هي ايكال 1. هادشي ايكال 1 حيت الهدف ديالي هو نخرج هاد اوميغا سي 0. الوغ شنو عندنا؟ دونك عندنا غاسين ديال 1 بلس اوميغا سي 0 او كاري فوا غاسين ديال 10 او كاري plus oméga C0 au carré égale à 100. Donc, je vais نحيدو هاد لا غاسين دونك شنو غادي نديرو؟ نرفعو هنا او كاري نرفعو هنا او كاري. دونك الا رفعنا هنا او كاري نرفعو هنا حتى هو او كاري. دونك هادشي كيعطينا اشنو؟ دونك هاد او كاري غتدخل هنا غتحيد ليا هاد لاغاسين دونك غتبقى ليا 1 بلس اوميغا سي 0 او كاري فوا هادي عاوتاني غتبقى ليا 10 au carré plus oméga C0 au carré égale 100.
او كاري، حيت اشنو هي اصلا 100 هي 10 او كاري. او كاري ديال هادي عاوتاني، دونك هاد جوج فوا جوج دونك 10 على بويسونس 4 دونك ايكال 10 على بويسونس 4. ها سي بيان. ابري شنو غادي نديرو؟ نشرو هادي شنو غادي تعطينا؟ دونك واحد مضروب في 10 غتعطيك 10 او كاري بلس واحد مضروب اوميغا سي زيرو او كاري بلس اوميغا سي زيرو مضروب في 10 دونك غتعطيك 10 او كاري اوميغا سي زيرو او كاري بلس اوميغا سي زيرو او كاري مضروب في اوميغا سي زيرو او كاري دونك تعطيك اوميغا سي زيرو على بويسونس 4 دونك ايكال 10 على بويسونس 4. دونك في هاد لوكا غادي نديرو شونجمون دو فاريابل، دونك غادي نسوبوزي اوميغا سي زيرو على بويسونس 4 ايكال اكس او كاري. دونك شونجمون دو فاريابل غادي نديرو اوميغا سي زيرو على بويسونس 4 ايكال اكس او كاري. سي بيان. دونك هادشي غيعطينا بلي اوميغا سي زيرو او كاري ايكال ا اكس كونت اكس. الوغ شنو غادي نديرو هنا نيت. دونك غادي نبداو بهادي، دونك عندنا اكس او كاري بلس هادي اللي فيها او كاري، دونك هادي الا جمعناهم غتعطيك شحال؟ دونك اوميغا شحال؟ 100 او كاري هي 101 غتعطيك 101 دونك غتعطيك 101 اوميغا اكس كونت اكس. هاهي جمعنا هادي بلس 10 بويسونس 2 ايكال هادي غادي ندخلوها لداخل، دونك غتعطيك 10 بويسونس 2 ناقص 10 بويسونس 4 ايكال كومبيان؟ دونك 10 بويسونس 2 هي 100 نقصو منو 10 بويسونس 4 على بويسونس 4 دونك ايكال ناقص 9900 ايكال ازيرو. دونك شنو غادي نديرو دابا؟ خاصنا نحلو هاد ليكواسيون، شنو كيفاش كنحلو هاد ليكواسيون؟ خاصنا نحسبو دلتا، دونك دابا غادي ندوزو باش نديرو السوليسيون ديال هاد ليكواسيون. avant de faire la solution de cette équation, il faut d'abord savoir un espace vide pour faire cette solution. Donc, on va faire le chicochi. C'est bien. Donc, خاصنا أول حاجة خاصنا نحسبو دلتا. دونك دلتا شنو كنعرفو بلي دلتا إيكال كومبيان؟ إيكال بي أو كاري باردون كيكتبش. دونك إيكال بي أو كاري ناقص 4 أ سي. دونك في هاد لوكا فين هو بي أو كاري؟ هو هذا، دونك 101 أو كاري ناقص 4 مضروب في أ اللي هو 1 سي اللي هو هادي، دونك بلس 4 مضروب 9 0 0. دونك نشوفو لا فالور ديالها. دونك عندنا 101 أو كاري نزيدو عليها 4 مضروب 9 0 0 دونك إيكال 49801. 49801. وي 49801. دونك هذه هي لا فالور ديال دلتا. دونك شنو خاصنا دابا؟ خاصنا نحسبو شنو؟ خاصني دابا نحسب اوميغا سي زيرو، دونك ولا اكس او كاري. خاصنا اكس دونك اكس ايكال كومبيان؟ ايكال racine ديال موان بي بلوس او موان racine ديال دلتا سور جوج ا. دونك ايكال كومبيان؟ وي ايكال كومبيان؟ دونك هذه هي اوميغا سي زيرو. دونك نقدر تعوضوها باوميغا سي زيرو او كاري ولا تخليوها، فاحنا نخليوها هادي. دونك بي او كاري، دونك بي شنو هي هادي؟ دونك ناقص 101 بلوس او موان غاسين ديال هاد لافالور 49801 سور جوج ا اللي هو واحد، دونك جوج
دونك عندنا جوج ديال لي فالور ديال اكس. دونك شي كيعطينا اكس 1 اكس 2. مزيان اكس 1 غادي نحسبوها، اكس 1 غادي نعتبروها دي بلس. دونك شحال غتعطينا؟ دونك عندنا غاسين بعدا نحسبو بعدا الغاسين ديال 4.98001. دونك يقال 223. غادي نقسم منها 101 ياك، قسمنا منها 101 غتعطيك 112 مقسوم على جوج، دونك غتعطيك 61 تقريبا 61. دونك 61. دونك الثانية غادي نعتبرو هنا موان. دونك غتعطينا غاسين ديال 49.801 يقال كومبيان، نضرب في موان نضرب في موان نقسم منو عاوتاني 1 101 مقسوم على جوج، دونك يقال ناقص 162. سي بيان. دونك اشنو غادي نديرو دابا؟ غادي نعوضو اكس، حيت هنا درنا فيه شونجمون دو فاريابل، درنا فيها سيدي بلي اكس ايكال اوميغا سي زيرو او باري. هادشي اللي درنا، هذا هو شونجمون دو فاريابل اللي درنا. دونك اكس غادي نعوضو باوميغا سي زيرو، دونك عندنا اوميغا سي زيرو او باري ايكال 61 ولا اوميغا سي زيرو او كاري ايكال ناقص 162. واشنو كنلاحظوا هنايا؟ ما يمكنش في الاعداد الحقيقيه نلقاو واحد النومبر نديرو ليه او كاري يعطينا واحد النومبر نيجاتيف. دونك هادي لا فالور ما كايناش، هادي نيكزيستو با، دونك كتبقى لينا هادي. دونك منها غادي نخرجو دابا اوميغا سي زيرو. دونك اوميغا سي زيرو ايكال كومبيان؟ ايكال غاسين ديال 61. دونك غاسين ديال 61 غاسين ديال 61 ايكال 7.8. دونك ايكال 7.8 الراديان باغ سكوند. دونك هذه هي لا فالور اللي كنقلبوا عليها ديال اوميغا سي زيرو، نكتبوها هنايا. دونك لا فالور ديال اوميغا سي زيرو، دونك اوميغا سي زيرو ايكال 7.8 الراديان باغ سكوند. دونك هذه هي اوميغا سي زيرو. دابا غادي ندوزو للدوزيام ايكواسيون، حيت لقينا دابا غادي ندوزو البروميير ايكواسيون ديال لا مارش دو فاز دلتا دو في باش نحسبوها. دونك نمسحو هنايا. هذا الفيديو يكون طويل عاوتاني، غادي نحاول نكمل هاد لا مارش دو فاز نلقاها قبل ما تقطع عاوتاني الفيديو، حيت الفيديو غادي تقطع تقريبا في 23 دقيقة. هاي نشوف نفيريفي ياك ما وصلت. المهم 18 دابا وصلت 18. المهم غادي نحاول نلقى هادي افون داريفي 23 مينوت. مزيان. دونك كنعرفو بلي دلتا دو في ايكال بي بلس لا فاز ديال اوميغا سي زيرو. دونك بروميير شوز خاصنا نحسبو لا فاز. دونك لا فاز ديال اوميغا سي زيرو ايكال كومبيان؟ دونك لا فاز ديال هادي، لا فاز ديال واحد الكونستونت ايكال صفر ناقص لا فاز ديال هادي، حيت نحولو عاوتاني هادي ايكال كومبيان؟ ايكال 1 بلس جي اوميغا باش تبان ليكم فاكتوريال ديال 10 بلس جي اوميغا. هاد لا دينوميناتور ها هو نيت. دونك ناقص ارك طونجونت، طونجونت ديالاش لا بارتي ايماجينير سور لا بارتي هي لا بارتي ايماجينير هي اوميغا سور واحد، دونك ديال اوميغا. مزيان. ناقص ارك طونجونت ديال اوميغا سور 10، اوميغا سور 10. مزيان. اوميغا سي زيرو توجور اوميغا سي زيرو اوميغا سي زيرو. الوغ غادي نحسبوها. دونك هادي ايكال كومبيان؟ صفر راه مشات، دونك ناقص ارك طونجونت ديال اوميغا سي زيرو ها هي لا فالور ديالها ديال 7.8 ناقص ارك طونجونت ديال 7.8 مقسوم على 10، دونك يقال 0.78. نعوضوها هي هذيك نيك 7.8 مقسوم على 10 يقال 0.78. دونك يقال 0.78. دونك عندنا ارك طونجونت ديال 7.8 يقال 82 نضرب في موازين
دونك ناقص 82 ناقص عاوتاني ارك طونجون ديال 0.87. دونك يقال ناقص 120 ناقص 120. دونك يقال ناقص 120 ناقص 120 فاصلة شحال؟ فاصلة 0.6. دونك ما كاين فاصلة 6 نديرو فاصلة 6 فاصلة 6. يلا نديرو فاصلة 6. الوغ هذه هي لا مارش، هذا هو لا فاز ديالنا. دونك لا مارش دو فاز يقال كومبيان دلتا دو في يقال 180 اللي هي بي ناقص 120.6. نشوفو لا دابا فينا يقال كومبيان. دونك 180 ناقص 120 دونك يقال 60 يقال 60 درجة. Alors, nous avons arrivé de répondre à la première question qui concerne les rues et de la première partie de deuxième question qui concerne la marche de phase. Inch'Allah في الفيديو الجاي غادي نشوفوا كيفاش غادي نحدوا لا ديباسمون و لو طون دو مونتي تي دو ان. الاخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. حيت ما بغيتش الفيديو تكون طوال حيت نتوما حتى نتوما غادي تجيكم الملل شي شويه، لهذا غادي نخليو هذوك دو بارتي ديباسمون دو مونتون دوزيام فيديو. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.